عدنا والعود احمد. وحنا نمشوا في l'autoroute، السد تاعهم ما على بالناش واش من السد، اسمو مجاز الباب، والله ما على بالنا. لقينا ال plaque مجاز الباب. حنا في l'autoroute، الطريق السريع، وجبد يا النمر. طبيعة كما كنا نحكي مع خويا محمد الشوفور، طبيعة كما تاع الجزائر، ماشي حاجة جديدة علينا ولا وشنو. البحيرة هذه تكون كبيرة ما شاء الله. هاي بارك. شوف الطبيعة كاع خوتي، كاع مع السخانة خوتي، راهي تقطع السخانة. المهم صلوا على رسول الله.